السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ تعالوا النهارده فيديو النهارده حلو قوي هيعجبكم. طبعا مش للامهات، الامهات كلها طبعا ربنا يبارك لهم عارفين الحاجات دي كلها كويس جدا. دي للبنانيت اللي لسه جداد اللي بيخافوا يحشوا الفراخ والحمام. لا الفيديو ده هيعجبكم قوي. تعالوا بس قبل ما تخشوا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشيروا الفيديو، وطبعا بتساعدوني بكومنتاتكم وباللايك. ما تنسونيش بقى، يلا اللايك قبل ما تخشوا الفيديو. وتعالوا يلا نشوف الفيديو بتاعنا. بصوا بقى، تعالوا حبيبي نبدا كده مع بعض. دول فرختين كده بلدي هنحشيهم مع بعض كده، وجبت احط لهم فرختين، احط لهم ربع كيلو من الفريك. تمام. انا صراحه مش عارفه الفراخ قد ايه، لان حماتي ربنا يبارك لها صراحه هي اللي كانت مدياني الفرختين. هي بتربيهم عندها يعني، فكانت مدياني فرختين وكده، فانا قلت ايه هحشيهم بقى. تمام. فانا جبت ربع كيلو فريك عليهم خلاص، وهو ربع في الكيلو كان يدوبك على الفرختين. لو انت هتجيبي فرختين بلدي فالربع كيلو حلو قوي يعني عليهم، عشان هما مبيشلوش قوي. هنا بقى جبت بصلتين كده، وجبت حله حطيت فيها زيت. خلاص، حله فيها شويه زيت، لان احنا طبعا الجو بدا يسقع وشتا، فبلاش ايه نستخدم السمنه في كل حاجه، لان الاكل هيبرد منك بسرعه وهتحسيه ان هو يبقى مدهن كده، فخلينا في الزيت احسن. هنا بقى خرط البصل كده صغير خالص كده في قلب الزيت، انتوا شايفين كده. واروح بقى على النار اشوح البصلايه. طبعا الفريك لازم يتنقى كويس جدا جدا، بيبقى فيه زلط، ولازم يتنقى كويس وتنقعيه قبلها مثلا بساعه كده ولا حاجه في ميه، ويتنقى كويس ويتغسل كويس، وبعد كده تنقعيه وتسيبيه بتاع ساعه. دي بقى كانت هنا طماطمايه مع قرن فلفل الوان او اخضر اللي موجود عندك، هقطعهم كده زي ما انتم شايفين في الطبق. خلاص، انا بحضر طبعا كل حاجه عشان ايه احط على طول. قطعت هنا قرن فلفل وقطعت الطماطمايه خلاص، وهحط برضو البهارات. احط 7 بهارات، احط كمون، احط فلفل اسمر، هنحط ملح اهو. بصوا انا كنت حطيت شويه فلفل اسمر، كنت حطيت شويه 7 بهارات، كنت حطيت شويه من الكمون، كنت حطيت هنا شويه من الملح. تمام كده. بعد كده بقى هنروح هنا بقى الفراخ. بصوا اللي حابب يحط الكبد والقوانص الحاجات دي يقطعها ويشوحها مع البصله قبل ما ينزل باي حاجه، بس انا مش هحطها معاهم، انا هحطها في الشوربه تتسلق عادي يعني، بيحبوا ياكلوها مسلوقه. هنا بقى كنت نزلت بقى بالطماطمايه والفلفل في البصلايه، وقعدت اشوح كده كويس بالبهارات. بعد كده صفيت الفريك بتاعي كويس جدا. ومعلومه برضو، لما تيجي تصفي تنزلي الفريك بلاش تاخدي شويه الاخاره اللي مرقدين تحت، عشان بيبقى فيهم زلط او فيهم اي حاجه، فاحنا برضو ما بنشوفوش ايه ما ينزلش معاكي. خلاص، هنا بقى ابدا اشوح كده كويس، شوحي كويس قوي. خلاص، بعد ما نشوحه كده كويس وحطينا الملح وحطينا الحاجه بتاعته كلها، هحط له مثلا بتاع نص كوبايه ميه بس. ما نكترش الميه زي الرز، لا يعني ميه بسيط كده اللي هو يا دوبك بس يستوي معانا. بصوا كده بتاع نص كوبايه ميه، وهسيبه بقى ان هو يستوي مع نفسه ونرجع له بقى تاني. هنا بقى كنت جايبه شوربه خضار، انا عندي بحب اعمل شوربه خضار جدا لعيالي على طول، معوضه عليهم. تمام. هنا بقى بجيب بقى شوربه خضار كل حاجه موجوده اليومين دول. جبت مثلا فاصوليا خضراء، وجبت بسله، وجبت كوسه وجزر وبطاطس، وبصوا كل حاجه موجوده اليومين دول. خلاص، بروح اجيب اقول لها انا عايزه كيلو شوربه خضار، فبتديني كل حاجه جاهزه ما عدا البطاطس بتبقى عندي بس في البيت. هنا بقى بصوا الفاصوليا بعملها كده من ناحيتين، والبسله ما بفزقها كده زي ما انتم شايفين، والكوسه بقى هنا هقشرها معاكم زي ما انتم شايفين كده برضو. طبعا انت حابه تعمليه مع الفراخ بتعمليه، بس انا كنت اليوم ده انا عندي اكل بايت صراحه من قبلها بيوم، فحبيت ان انا اعمل شويه شوربه خضار وخلاص جنب الفراخ والفريك. خلاص، انا كنت بقشر بقى البطاطس وقشرت الكوسه وهقشر برضو الجزرايه معاكم. بجد بتبقى اكله خفيفه كده وسهله خالص وبسيطه، وبتبقى جميله جدا ومغذيه برضو. شوربه خضار حلوه قوي. هنا بقى كنت خلاص قشرت كل حاجه، هبدا بقى ان انا اقطع الكوسه بالزيت، تقطعوها حلوه يعني عريضه شويه، ما تبقاش رفيعه عشان ما تتهريش منك. خلاص زي ما انتم شايفين كده. والبطاطس برضو يعني الكوسه والبطاطس خلي بالكم منها. والفاصوليا زي ما انتم شايفين كده بقطعها كده. طبعا في ناس كتير جدا بتحب الفاصوليا دي مطبوخه، ان شاء الله نبقى نعملها مره مع بعض. زي ما انتم شايفين كده بقى بدات ان انا اقطع كل حاجه مكعبات مكعبات كده. وهنا برضو في الجزر. طبعا شوربه الخضار بتبقى سهله جدا وبسيطه وفي نفس الوقت يعني بتبقى بجد خفيفه في اكلها. طبعا مش شرط اللي يعملوا شوربه الخضار دي يبقى ناس تعبانه، لا طبعا يعني عادي ممكن تعمليها لولادك في اي وقت، بتبقى جميله جدا. هنا الفريك بتاعي كان خلاص استوى وخلص،
وانا حطيت شوربه الخضار تحت الميه تتغسل كويس. خلاص هنا بقى كنت جبت بقى هجيب الفراخ بتاعتي كده وهبدا ان انا ايه احشيها. طبعا كنت حاطه برضو ميه بتغلي على النار، حاطه لها ملح، حاطه لها طماطم، وحاطه لها بصل، وحطيت لها ماجي، وحطيت لها كل حاجه وسبتها تغلي. هنا بقى كانت الفراخ بتاعتي اهي، طبعا كانت حماتي ربنا يبارك لها مديهاني متنضفه جاهزه، بس انا غسلتها بس بملح وبليمون مطرح ما كانت في الفريزر. طلعتها بقى زي ما انتم شايفين كده، بدات ان انا احشيها. وبرضو اجيب كده من عند الجلد كده، من تحت الجلد كده تحشي برضو. بصوا مفيش اسهل من كده يعني، دي للناس المبتدئين، وانا عارفه ان الامهات كلها الله اكبر عليهم شاطرين ومصحين وبيعملوا الحاجات دي سهله جدا. بس البنانيتي طالعه جديده دول بيخافوا اصلا يجيبوا الحمام والفراخ والحاجات دي يحشوها. لا بصوا مفيش اسهل من كده. كنت حشيت كده وحشيت كمان من تحت الجلد. طبعا الفراخ البلدي بالذات تحشيها بقلب جامد ما تقلقيش، غير الحمام تخلي بالك منه عشان بيبقى الجلد بتاعه ضعيف كده شويه. هنا بقى كنت خلاص بقى حشيت اهو، انا هحشي كمان الزور. بصوا هحشي كده كمان الزور زي ما انتم شايفين كده، هحشي برضو فريك. يعني ما شاء الله، بص انا حشيتهم ما خدوش وقت معايا خالص، وكنت حاطه الميه على النار، بدات ان هي خلاص ايه هتغلي اهي معانا. طبعا وريتكم اهو الفرخه بتتحشي بكل سهوله، مفيش اسهل من كده. خلاص بعد كده بقى ابدا بقى اخد الفرخه كده انضف كل الفريك اللي عليها، وهروح بقى ايه نكمل التانية. وبعد كده نسقي. بصوا اهو الميه كانت غليت، حاطه لها كل حاجه زي ما انا قلت لكم، طماطم وبصل والسبع بهارات كل حاجه، وحطيت بقى الفراخ تغلي مع نفسها تاخد غلوه كده. اول ما الفراخ تاخد غلوتين كده ولا حاجه، اكون انا ايه شوحت بقى ايه شوربه الخضار بتاعتنا. بصوا كنت هنا شويه من السمنه، نزلت بقى بشوربه الخضار، هبدا اشوح فيها بس كده اللي هو نص تسويه في التشويحه دي. هبدا بقى اشوح فيها كده، واحط لها برضو واحده ماجي وهي بتتشوح، بتبقى ريحتها جميله وبتديها طعم حلو قوي. واحده ماجي كده زي ما انتم شايفين وهي بتتشوح، نزلت بيها على شوربه الخضار، وهبدا بقى ان انا اشوح كده خالص لحد ما تحسوا ان هي نزلت بصوا الميه بتاعتها ومع نفسها كده. وبعد كده بقى هنزل بالشوربه عليها، يا دوبك تاخد غلوتين وتدفع عليها عشان متبقاش كل شويه تسخني فيها وتتهري منك. شوربه خضار بالزيت غلوه وبتدفي. وهنا الفراخ كانت ما شاء الله خلاص خلصت، وهنا شوربه الخضار كانت خلصت. بصوا الله اكبر كنت خلصت شوربه الخضار. بصوا جميله وكانت طعمها زي العسل بجد، والفراخ كانت حلوه قوي، كانت جميله جدا برضو. بصوا ما شاء الله الفراخ كانت عامله ازاي، ولا فكت ولا اي حاجه، كل فرخه بفرختها زي ما هي، ولا فتحت ولا نزلت الفريك ولا اي حاجه. بصوا ما شاء الله الله اكبر يعني، كانت جميله صراحه. يا ريت تجربوها بنفس الطريقه دي هتعجبكم قوي. طبعا مع قناه ام حنين عمرو. ويا ريت ما تنسونيش بقى في اللايك، انا بفكركم اهوت قبل ما تخرجوا من الفيديو او قبل ما تخشوه تفتكروا تحطوا لي لايك يا جماعه بجد. لو بتدعموني انا بتبسط قوي بتعليقاتكم وباللايك بتاعكم بجد، والله ده اللي بيشجعني على اللي انا على الاكل اللي انا بعمله كده. تشجعوني بقى باللايك وبالشير زي ما انتوا بتعملوا معايا. ربنا يبارك لكم يا رب، وان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. مع قناة ام حنين عمرو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.